النشر والتوزيع الشبكي حسين البهادلي، ميسان، شارع التربية. سمعنا واحدة واحدة، سمعنا. سالم ردت روح من سالم، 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 ردت روح من سالم. ايوه عليك. ردت روح من سالم، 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 ردت روح، ردت روح من سالم، ردت روح. المال نعوض ونشرب بين مال. كفو والله كفو. بين مال نعوض، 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 بين مال نعوض. حشمك بفزعة تجي. اياد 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 اول سياد اول ورقة حشمك بفزعة تجي ورقمت سداده الك مو بالحكي. كفو منك والله، كفو منك خالي. شو الحكي الزين، شو الحكي؟ ابو الورقة والله حشمك بفزعة تجي ورقمت سداده الك مو بالحكي. خلنا حايط الك يوم الموسم يا صاحب. اياد يهوس اياد. ابو علي ابو علي ابو علي نريد واحدة منك ابو علي. ابو علي لا خلينا هوسه هوسه من ابو علاوي. من ابو ذياتك هاي ان شاء الله. لا هو زاد غير زين. علاوي استمع ابوي، استمع للحكي. عندنا نزلها وعن كلفه وابد ما تنكل طامر يوم طك صدق يوم الحد. يطامر يوم طق هلا عليها حد. الحمد لله على السلامة نقول. الله يسلمك ابو علي. الحمد لله على السلامة نقول يما الجد. وفرحان الجليل اليوم من بن ويرة علينا اليوم، من بن ويرة علينا اليوم. الكل سالم رد. فرحان قلبي وجابان، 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 فرحان قلبي وجابان. يا بطب للسوق اطب للسوق واتخير زلم بيها. عافية عافية عافية. اطب للسوق اطب للسوق واتخير زلم بيها، ولقيت رجال ذول رجال ذول ومن يصير زماط تعوكر حتى رجليها. يابا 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 ذول ومن يصير زماط تعوكر حتى رجليها، هذول على الرصاص الحار ابو علاوه، هذول على الرصاص الحار ذولا بزود وديها. ضرب اخوة باشا ويقضوها، ضرب باشا ويقضوها، ضرب اخوة باشا ويقضوها، ويقضوها، اخوة باشا ويقضوها، اخوة باشا ويقضوها، اخوة باشا. نقلب وجيت يا مداره ها ونعوض المال احنا والله والسيارة. شوفوا منا هاي التجارية قلب وجيت اليوم يا مداره ونعوض المال احنا والله والسيارة، وتحسبنا من اهل هذا البيت ابد لا تحسبنا خطاره بجبذوله بجبذوله، رديت العيلة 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 بجبذوله. دركت حيل ونظر عيني على لا لا على العلم، هوس على العلم، هوس. اي ابو علي، اي لا لا ابويا هوس، اي صور هنا. ابو علي تعال هنا، ابو علي شوية. حلو نظر عين والاجتاف حاله بعد ما يقدر. هذا عجوي ولا شايف ولا اشتاف مغمض دنيتي. اي والله ولا اشتاف على ضيم الخان كل عضايبي. ذاك العجل. نعم انا بزايد، انا ابو علي وانا ابو علاء، انا بزايد وابو عوزة اخواني، اخ ابو دعيوه. انا بزايد ابو نوير، انا بزايد ربع وزاد خواني، الشام صيد فوقه وثبت عنواني. دفع ابو علي مشي صحيح. شالوا لا شالوا. اخ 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 يم اخ يم يا يمه الواحد هسه يكفر. الصاحب لون خاني قبل لمضى الزمرهن عنده يلقان. صدق والله مجرب ابو علي. قبل وعدي بيب زعل، قبل وعدي بيب زعله، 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 بيب زعله، قبل وعدي بيب يوم بزعله، وعدي بيب يوم بزعله، وعدي بيب يوم بزعله. تنشدني على قلبش بعد يا بيت، يا بيت، يا بيت، يا قاعد البعد ترى عوفه هنا عوفه يا قعدة ابو علي وعبد الامير رضا. خليه يحكي. شعب خوالي يا قعدة كفاية، بس كفاية صيح بصوت عالدنيا، بس كفاية همك ما عملت اكثر. نعم نعم بس كفاية ابو عبيس اياد وجه ما ظل بعد عندي، بس كفاية محن بوجهها تقود بي. شوف ابو علي شوف العتاب العاز. عقبك قمت والناي وطربني جفاك يوم اللي شلت. والناي او انه يختلف عن الناس والنايم نصيحة انا خمسة تموت بي. لو ان تعرف الخمسة شلون بي تموت من تعقب علي وما تيصل. العباس اليوم توصل الحكي ما بعد ما يصير بعد هو وقف حده. اليوم ممجر عفو. لا ابو عليوي لو ان تعرف الخمسة شلون بي تموت حيدر من تعقب علي وما تهي الصوت. اذا ذيك الدقيقة حضر التابوت لزين افزع واعرض روح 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 لزين افزع. يلا يلا كان استريح استريح استريح. ادري اي ادري يصيروا عكس ممشى الناس والماي. وعليوي سيد محمد مشعل العباس ما اعرف تعبان. يصيروا عكس ممشى الناس بالماي او انه ما تهيس ليش؟ بالماي. ابو الويره بجفاك اشرب واغصن قمت بالماي على ساعة وللنجف يمشون بيه. والله على عمرك خالد، عمرك طويل. ما نسى وقفت اللي يوقف ويانا. عافية احمد. ونطيح قدام عينك ونخانه. ابو نوير الملح والزاد صدق هو جابانه. وبي صاح وبي صاح اخ ضميري لا تظن يجفي. ضميري لا تظن يجفي وبي صاح كل انسان بيزله وبي صح وبي صاح بمزاد الوقت خلاني. الله اكبر. إيه؟ وبي صاحب ربع والحاجة خمسة يصيح بيه. واللي يروح لك فدوه كبار كبر وسط دليل جرح ونياي بنوح ومن نياح عليك ونياب انا بظهر اش كثر طعنات ونياب مو الذياب بس الاحباب بي. وخر مني ازلف ازلف ازلف. ها هو بعد يوم بعد على الفيسبوك هو علاوي. لا تحشر بروحك حتى ما تندم. صدق سلمناها سلمناها عايشين عليه. لا تحشر بروحك حتى ما تندم. آخ لا تحشر بروحك حتى ما تندم ودام احتج ويدا ولا تدور الغم ودام احفظ لسانك لو انت تتكلم كل يوم قصها الوادم يقولون خذ هاي النصيحة ومنها تتعلم. الرادي حصل العين الرادي حصل العين الرادي حصل العين الرادي حصل العين ينزل دون الناس ينزل دون الناس رادي حصل العين حصل دون الناس رادي حصل العين ينزل دون الناس رادي حصل العين ينزل دون الناس رادي حصل. فرح ما باق منا شواي والميت قطفته وخنجرك مسموم ام نصيحا يمزح عدل والميت شجاك وتمشي وغير سويه ما طخن الهام وبيه كنت تشحت احفر قبر بيد وما يذن احد. صدق لك ولا لك شيخ اياد ما طخن الهام وبيه كنت تشحت احفر قبر بيد وما يذن احد وما اقطع الوصلة بين هاي الناس ولحد الموت عنهم ابد ما ارتد. ها شلون اقطعها وياكم وانتم دم البن شريان شلون اقطعها.